اشارات كتدل على انك كتعاني من المرض النفسي. المزاج ديالك تيتغير بالزربه، كتكون فرحان من موراها كتولي حزين، يعني في نفس الساعه. ما كتحسش بالارتياح فاش كتكون في وسط واحد الجماعة معينة ديال الناس. كتفكر في الاشياء السلبية بزاف، كتصنع سيناريوهات سيئه لاي سيناريو كتفكر فيه. كتنزعج من الاشياء اللي ممكن تدوزها بسهولة وكتعطيها اكثر من الحجم ديالها. كتولي كتاكل بزاف ولا كتسد لك الشهية بمره. ملي كتمارس الرياضه، خصوصا رياضة كمال الاجسام، كتحس بواحد الالم غريب في العضلات. ديما كتحس براسك بانك عندك مشاكل كبيرة وانت ما عندك حتى شي حاجه. كتواجه صعوبة في النوم بسبب التفكير الزائد ديالك، موسوس وكتخاف من الاشياء المجهولة اللي مازال ما وقعاتش. عندك صعوبة في التركيز بسبب التفكير السلبي ديالك الزائد. الوزن ديالك تيزيد ولا تينقص بسرعة وكتكون باينة فيك. الا كانوا فيك بزاف من هاد الاعراض اللي ذكرت، فممكن يكون عندك اضطراب القلق، ولكن بشرط ان يكون هاد الاعراض هادو يعني كيتعاودوا فيك بزاف ديال المرات. حيت حتى الانسان العادي بعض المرات تيجيو هاد الاعراض ولكن من بعدها كيمشيو. ما تنساش تقول لنا في التعليقات الاعراض اللي توافقت معاك، وترسل الفيديو للشخص اللي شاك فيه بانه عنده اضطراب القلق.